مشاهدينا، كما كتشوفوا معنا الطبق ديالنا وعدناكم غادي منين غادي نحضروه ونوجدوه ونقادوه. ها انتم غنحطوه لكم شورت كما وعدناكم في ال live. الطبق ديالنا وجد تحت الطلبيه ديال الاخ بن سامي، الله يحفظه ويسهل عليه ويفرحنا في هذا ال live هذا. مرحبا بكم خوتي كاملين اللي مازال ما شافش ال live يدخلوا باش تشوفوا ال live. طريقه التحضير ديال السفه بريستيج اصولها المغربية تبارك الله ما شاء الله على خالتي حليمة وماماتي نعيمه. مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم وتبارك الله عليكم بجوجات. وكنهلي والو الله يحفظو لولدي اللي تشهى. سامي مرحبا به واهلا وسهلا به، تحياتي ليه كبيرة كبيرة. شكرا. الله يكبر به كما كبر بختي نعيمه فاميلي، الله يكبر به ويعطيه من فضله ومن رحمته يا رب العالمين. امين. وتنشكروا بزاف زازي الشكر، الله يكبر به الله يحفظه والله يحفظه الله يحفظه ويسهل امره. كبر بك والله يسهل امرك. وشكرا لكم كاملين اللي دخل يدير لنا ال like ديالو والبصيمه.